بالمتقين لقابان كسرها بالمتقين إخفاء توما وقت دي باندې باسي مثل ما يوان ما شاء الله فيها سر ده وقف ده وحاذر الوقف بكل الحركة. علامة ابن الجزري بورا حركات وقف نزانو ساتا بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن تمسسهم إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. وإذ غدوت من أهلك